سلام، كيفكن؟ اليوم وصفتنا بدنا نستعمل فيها البيستو. رح نعملن على ايدنا. اول شي بنجيب اللي بنخلط فيه نخفق فيهم. بنحط فيها حبق وبصل وتوم، صنوبر او كاجو، شوية حامض، ملح وبهار اسود، وزيت زيتون كمية منيحة. نحطن بالخفيقة اللي بدنا نخفقن فيها، وبنفرمن قصدي بالفرامة. بس ينعموا شوي نرجع نفتحها ونزيد عليهم جبنة بارميزان، وهيك صارت جاهزة البيستو وريحتها كتير حلوة. كان عندي صدرين دجاج قطعتهم رفيع، بحط عليهم ملح وبهار أبيض. بنرجع بنحط على كل وحدة معلقة كبيرة من البيستو اللي عملناه، وبنمرح عليهم كلها سوا، يعني من فوق لتحت يكون مليانة بيستو بهاي الطريقة بالمعلقة من فوق لتحت. نرجع بنحط عليهم بندورة كمان مقطعتها مبرومة، تكون عقياس قطع الدجاج يعني مش كبيرة. بنحط 3 قطع كمان من فوق لتحت. كمان نرجع بنحط جبنة موتزاريلا كمان عليهم من فوق لتحت. هيك صاروا جاهزين لحتى نلفهم. كمان آخر وحدة. هلأ منلفهم بطريقة هيك يضلوا كل المكونات بقلبها للدجاج، ومنسكرها بتبعية الأسنان. كل القطع كمان نعمل فيهم نفس الشي، نسكرهم بتبعية الأسنان هيك لحتى تخلص كل الكمية. وهلأ بدنا نقليهم. بنحط زيت على النار، بنحميه شوي، وبنرجع نقليهم على نار تكون يعني تكون حامية شوي حتى ما تظهر الجبنة قبل ما ياخدوا لون. عشان ياخدوا لون نحنا بدنا نحطهم على نار قوية، بنقلبهم على ال4 جهات. هلا بتشوف كيف بنقلبهم. مش رح نخلص من القريب هالسنة. كمان بنقلبهم لحتى يتحمروا. هلا هني ما رح يكونوا مستويين، رح ندخلهم نرجع على الفرن. لما ياخدوا لون من ال4 جهات بنحطهم بصينية بدها تفوت على الفرن. هيك هلا صاروا جاهزين. شفتوا ما طلع منهم الجبنة. منشيلهم ومنحط محل الفتحة لتحت تكون، بنحطهم بصينية تفوت على الفرن. بنرجع بنحط عليهم بندورة وكمان جبنة على الوجه، ومندخلهم على الفرن. بنسكر عليهم لحد ما يستووا، بدهم شي نص ساعة تقريبا. وهيك صاروا جاهزين. هلا الصور مش كتير واضحة لأنه كنا بدنا ناكل صراحة. بيبقى الزوم شوي بتحطوا عليها. كتير كتير طيبة، عن جد كتير طيبة. خلصنا منا، ورح نعمل شوية بيتزا صغار وشوية معجنات بالحلوم. عند هاي القطاعة الأطراف تبعولها حلوة هيك زيغزاغ. منقطع فيها العجينة. هلأ بحطلكن العجينة رابطها بصندوق الوصف. ولما بدنا نعمل بيتزا بس نقطعهم ونحطهم بالصينية اللي بدنا نخبز فيهم، هيك بتكون طريقة أسهل حتى ما نشيلهم ونحطهم. أنا حطيت صوص، ورجعت شوية فطر. بنرجع بنحط فوقن جبنة. إذا بتحطوا زيتون بتحطوا فليفلة. أنا حطيت فليفلة. كمان صاروا جاهزين لندخلهم على الفرن. رح أعمل معجنات بالحلوم شكلها كتير كتير حلو. كمان بنفس القطاعة بقطع قطعتين حلوم، يعني المهم الحلوم تكون من أول للآخر. سكرها بهاي الطريقة. هيك شكلها مثل الجزدان. حط على طرف شوية مي، وحط عليها حبة البركة
أو سمسم اللي بتحبوه، ودخلتن على فرن حامي من تحت. رجعت حمرت شوي الوجه، كتير كتير شكله حلو وطيبين. أكيد إذا بدكن إياهم طراية غطوهم هيك شكلهم محمص شوي من تحت، وهيدا شكله من فوق، وزينتهم بهاي الطريقة. كتير طيبين طلعوا. وكمان البيتزا خلصوا كمان، كله هيك بيكبر شوي لأنه فيها خميرة العجينة. هيك شكلهم كمان. وصار وقت التحلية كرابيج والناطف. الناطف المظبوط، هاي الكرابيج هي عبارة عن معمول بفستق حلبي، وهيدا الخليط اللي رح نعمله هلأ هو أصلا معمول من شي اسمه شرش الحلاوة. شلش الحلاوة بنشتريه من عند دبوس إذا كنتوا عايشين بلبنان، أو من حيلا عطار، أو على الأمازون كمان موجود. بننقع تقريبا 100 جرام، بننقعهم بكبايتين مي ليلة كاملة، بنغسلن قبل عفوا. بنرجع بنهرس الفستق الحلبي، وراح أعمل معمول 200 جرام زبدة، وزيد عليهم 3 كبايات طحين فرخة يعني السميد الناعم، وربع كوب سكر ناعم، وربع كوب موارد، ونص الربع مي. نخلطهم مع بعضهم يعني هيك مش عجن. وهيدي هي المعمول تبعية الفستق الحلبي. كتير طيب هاي الوصفة، ما فيها كتير سكر لأنه رح نناطف فيه كتير سكر، يعني طعمته مسكر. نتركها على جنب ومنحضر الحشوة تبعية الفستق الحلبي. الفستق الحلبي بنزيد عليه هن 200 جرام الفستق اللي دقيناهم شوي، بنزيد عليهم معلقتين سكر، ومعلقتين قطر سميد، وملعقة كبيرة من زهر. نخلطهم مع بعضهم. هي بيكون مثل الأصابع هيدا النوع الحلو. نعمله هيك بالطول أول شي، ومنحشيه فستق حلبي، بنرجع منظبطهم إنه يصيروا مثل الأصابع. تاخد شوية وقت بس إنه شكلهم لازم يكون هيك شكلهم يعني. ونشكلها بالطول ونظبطها، هي صارت جاهزة. بنحطهم على صينية الفرن. هيدول تاني يوم بنحطهم على النار، ولازم نغليهم نص ساعة، ولازم يبقى تلت كمية المي اللي كنا نقعينهم فيها. بنشيل شرش الحلاوة ونحتفظ بالمي ونخليها بالبراد ساعتين لحتى تبرد تماما. بنعمل قطر سميك، هو عبارة عن كبايتين سكر وثلاث أرباع الكوب مي. نتركهم بعد الغليان 5 دقايق. نرجع بنجيب شرش الحلاوة وبنخفقه ليعمل هيك رغوة. لما يجهز القطر بنشيل منه هو سخون، بيكون صار هيك رغوة شرش الحلاوة. بنصير ننزله مثل الخيط وبنخفق. الأول شي بيهبط ما تخافوا، بنرجع ونضلنا نخفق فيه ليصير مثل إذا أكلين الطربوش بلبنان الأبيض اللي بقلبه هيك بصير. نخفق تقريبا شي 10 دقايق لحتى يصير عنا هيدول الخطوط مثل كأنه عم نعمل كريمة. وهيك صار جاهز الناطف بنسميه. نحطه بالبراد شي ساعتين لحتى يبرد تماما. ما تخافوا إذا لقيته بأرض الجاط مي، يعني بيكون هيدا من القطر. نحطهم شي ساعتين، عن جد عن جد أكلة كتير كتير طيبة. هيك لازم يكون شكلها. إذا قلبتوها ما بتوقع. جربوها لهالأكلة. وهول اللي حطيناهم بالفرن صاروا جاهزين، وهيك بتتقدم. منغط كل حبة بقلب الناطف ومناكل شي رائع رائع جدا. إن شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو وحبيتوا الوصفات. باي باي.